يكتب تيك توك نهاية الفيسبوك. ما هو سر انجذاب العالم للتطبيق الصيني وبريقه؟ في هذه الحلقة سنحاول معرفة الأسباب التي تفسر خسارة الموقع الأزرق للمستخدمين، وأيضا ما هو مقدار خسائره الاقتصادية. فابقوا معي حتى الأخير. مرحبا بكم أصدقائي. أولا صلوا على الحبيب. في البداية لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. هيا لنبدأ. هذا الصعود المتوالي الذي نجح به موقع فيسبوك على مدار 18 عاما يبدو أنه يصطدم بحواجز عديدة ومطبات عالية تطرح تساؤلات حول استمراره والإطاحة به على عرش أكثر موقع التواصل الاجتماعي زيارة. والأمر ليس فقط مقارنات بأعداد الزيارات والمستخدمين، بل هي أرقام خسارات اقتصادية. فقد أعلنت شركة ميتا أو فيسبوك سابقا عن انخفاض سهمها الأسبوع الماضي بنسبة 26% وتراجع قيمتها السوقية بأكثر من 230 مليار. بطبيعة الحال هذه ليست أنباء سارة. الرئيس التنفيذي للموقع الأزرق مارك زوكربيرغ، والذي يقول إن شركته كانت تمر بمرحلة انتقالية صعبة، انتقاله لما يسمى بالعالم الافتراضي الميتافيرس. وحتى مع هذا العالم الافتراضي الذي يتيح تجربة افتراضية واقعية، لا يزال الفيسبوك عاجزا عن المنافسة مع شبكات جديدة طرحت أفكارا خلاقة نافذة للمستخدمين، وأغلبهم من فئة الشباب والمراهقين الذين افتتنوا على سبيل المثال بموقع تيك توك الصيني. وهناك عددا كبيرا من الأسباب التي تفسر تراجع الفيسبوك، والذي خسر أخيرا نصف مليون مستخدم يوميا في آخر 3 شهور من العام 2021. ومن هذه الأسباب كالآتي: أولا، لا بد من الاعتراف الصريح أن قاعدة حرية الآراء ومنصة الجميع التي رفعها الفيسبوك ليست قاعدة واقعية. فالموقع الأزرق قام بحجب صفحات النشطاء الفلسطينيين والصحفيين والمناضلين ودعم رواية دولة الاحتلال الإسرائيلي في المقابل. وفي حالة عدم الحجب يستخدم الموقع خوارزمياته للتحكم في مدى وعدد ظهور المنشورات الفلسطينية في صفحات أخبار المستخدمين، وتحديدا في ظل الحروب والعدوان الإسرائيلي على قطاع غزة. وهو أمر دفع نشطاء فلسطين لاستبداله بتطبيقات أخرى كتيك توك الصيني، الذين نجحوا من خلاله في تغيير معالم الصورة في حرب سيف القدس وتزايد حالة التضامن العالمي معهم. أما السبب الثاني، فيستخدم الفيسبوك لغة خوارزميات معقدة تتحكم بالموضوعات الذي يفضلها مستخدمه، وبالتالي هو قادر على إظهار ما يريد وحجب ما يريد عنهم، متبعا بمنافع إعلانية بحتة. وما يطرح تساؤلات حول مدى حرية مستخدميه باختيار الموضوعات التي تستهويهم بقدر ما يخدم الفيسبوك ذاته. السبب الثالث، لغة الخوارزميات التي يستخدمها فيسبوك وغيره من المواقع الاجتماعية الأمريكية غير موجودة في تطبيق تيك توك الصيني واسع الانتشار. وبالتالي هذه الميزة تسمح لأصحاب الحسابات في تيك توك بسرعة انتشار أكبر ومتابعين أوسع، بل بمقاطع مرئية قصيرة لا تتعدى الدقيقة معظم الأحيان، وهو ما يفسر نمو وانتشار تيك توك ووصول عدد مستخدميه إلى أكثر من مليار حول العالم، كما ومراعاته فرض رقابة على المحتوى المتعلق بالإساءة للأطفال. السبب الرابع، يتهم موقع الفيسبوك بأنه يقوم بالتجسس على مستخدمه بما يعرف باسم مراقبة نشاط الحسابات، وهو أمر وضعه قيد الانتقادات والتساؤلات وفرض الغرامات من قبل بعض حكومات الدول. السبب الخامس، لم يقتصر تحيز الفيسبوك فقط للإسرائيليين على حساب الفلسطينيين، بل وقع الموقع الأزرق في حالة التحيز العنصري للمنشورات والمقاطع التي تعزز حالة الإسلاموفوبيا. وكان الفيسبوك منصة للتحريض على أقلية الروهينجا أيضا. سادسا، توالت الفضائح التي عصفت بموقع فيسبوك خصوص تفضيله الربح على السلامة. هذا عزز ما كشفته الموظفة السابقة فيه فرانسيس هوغن
التي أكدت أن الخدمات التي يقدمها الموقع الأزرق تسبب في تفاقم المشاكل النفسية لدى المراهقين، كما أنها تضعف الديمقراطية. السبب السابع، رغم استثمار الفيسبوك أو اسمه الجديد ميتا في خدمات مقاطع الفيديو لمنافسة تيك توك المملوك لشركة بايت دانس الصينية العملاقة للتقنيات، إلا أنها لم تجني من هذا الاستثمار سوى القليل من الأرباح. السبب الثامن، في حين يتراجع الفيسبوك وشعبيته، يقدم تيك توك المملوك لشركة بايت دانس الصينية نفسه للعالم كما يقول مكانا فريدا لاجتماع الثقافات حيث لا حدود للإبداع، مكانا يفتح لكل شخص الباب ليستكشف ويبدع ويشارك المحتوى الذي يحب. وخلال العام 2021 اتجه أكثر من مليار شخص إلى المنصة للحصول على محتوى ترفيهي ومشاركة الأشياء التي تبهجهم مع الآخرين وتعلم أشياء جديدة، وتم تحميله 656 مليون مرة خلال العام الماضي. تاسعا، بحسب تقرير شركة أبتوبيا المتخصصة في متابعة سوق التطبيقات، فإن تطبيق تيك توك احتل المركز الأول في قائمة التطبيقات الأكثر تنزيلا على أجهزة المستخدمين خلال العام الماضي. السبب العاشر، الصحف ووسائل الإعلام حول العالم تتجه لمخاطبة جمهورها ضمن وسائل إضافية على المنصات الافتراضية، وفيما كان الفيسبوك يعمل على تعزيز ذلك بتعزيز صناعة المحتوى الإخباري على منصاته، بدأت صحف عالمية بالفعل التفكير باستغلال انتشار التيك توك الواسع عالميا وتقديم أخبارها ومحتواها من خلاله، والسباقون إلى ذلك هم الرابحون. السبب الأخير، تدرك الصين أهمية تطبيقها تيك توك واسع الانتشار أو المعروف محليا دوين، والتي حاولت الولايات المتحدة فرض بيعه لشركات تقنية أمريكية أو حجبه داخلها، إلا أن الصين تنبهت لهذا الفخ الأمريكي. وفي ظل منافسة اقتصادية وسياسية بين البلدين، يبدو أن طموح تيك توك يتعدى الإطاحة بالفيسبوك ويتجه نحو تنويع محتواه الترفيهي للمنافسة في قطاع الوظائف بالدول الغربية، ليصبح المنافس لموقع الوظائف لينكدين أيضا. يبدو أن كل مؤشرات القيادة والسيطرة قادمة من الصين، بدءا من صناعاتها مرورا بأسلحتها وجيشها وإعلامها وصولا لتيك توكها. ماذا سيفعل الأمريكيون؟ وفي النهاية أصدقائي، أتمنى أن يكون هذا الفيديو قد نال على إعجابكم. أيضا لا تنسوا إعطاءنا آراءكم في التعليقات حول هذا الموضوع، وشكرا لكم على المتابعة. دمتم في أمان الله.